واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. انا مازالني في تونس. حبيت نعلق على واحد الموضوع. انا شفت في تيك توك يطلعوا في les vidéos قدم تاع اختي ويقولوا بلي comme si كيما هذيك تاع المتقشي و je sais pas، هذيك قديمه، مازال باش تولي les réseaux. هي مازال ما راهيش مستعده، donc احترموا هذا الشيء. و les comptes اللي راهم يحلوهم تاني كيف كيف ماشي تاعها. وهذا ما كان. شوفوا لي شحال حاله. مازال je profite encore من la Tunisie 2 jours وندخل ان شاء الله يا ربي. سنا عجبني الحال بزاف. Merci pour vos messages. وهذه هي، bisous، bye. وعلي تحشمي، محلى زينها، محلى عينها. كيما انت mille fois mieux. يا عمري يا عمري، نعم زينك. مرحبا بك في تونس. الله يسلمك.